صباح الخير. اليوم ان شاء الله حيكون عندنا تكمله لللينير بروجرامينج اللي هو احنا شرحنا كيفيه حل الماكسمايزيشن، طريقه حل المينيمايزيشن، عمليه التقليل اللي هي كانت بعمليه اللي هي البيج ام ميثود، كويس، اللي هي البيج ام، او عن طريق اللي هي المرحلتين. اليوم حنكمل الحل والشرح اللي هو عن طريقه النموذج المقابل. هذا النموذج طبعا نموذج بسيط يساعد في سرعة حل أي مسألة من مسائل النموذج اللي هو البرمجة الخطية. طبعا النموذج المقابل، ليش النموذج المقابل؟ شو الفائدة منه؟ كما نرى هو عملية تقليص للجهد الحسابي عند احتواء النموذج البرمجة الخطية الأولي على عدد كبير من القيود، وسرعة الحصول على الحل الأمثل بموجبه عندما يصعب الحصول عليه في حالة النموذج الأولي. هلا كل ما كثرة المتغيرات وكل ما كثرة القيود الموجودة عندنا بصير ايش؟ عملية الحل في النموذج الأولي اللي هو اللينير بروجرامينج بصير عملية صعبة، لكن عندما نحوله إلى النموذج المقابل بصير عملية أسهل. أو إذا كان عملية الحصول على حل أمثل صعب جدا وبيتطلب منا وقت طويل وكبير جدا، نحول النموذج المقابل بصير عملية الحل ممكنة، هناك حل والوقت بيكون أقل. ثانيا، يمكن الحصول على الحل الأمثل للنموذج المقابل مباشرة من جدول الحل الأمثل النهائي للنموذج الأولي، والعكس صحيح. إذا بتتذكروا اللي كان عندنا في النموذج الأولي في عندنا القيم اللي هي S1 وS2 وS3 وما شابه ذلك. طبعا تحت إذا بتتذكروا عند زد بيكون إيش فيها القيم S1 وS2، هذه هي حل النموذج المقابل، كويس. وفي النموذج المقابل بيكون العكس، وين اللي هو في النموذج الأول حل قيمة X1 وX2 بتكون وين؟ في النموذج المقابل هي عند S1 وS2 بتكون موجودة عندنا، كويس. ما هي خطوات اللي هي تحويل النموذج؟ أولا، عكس صيغة دالة الهدف. أول حاجة عكس صيغة دالة الهدف، فإذا كانت دالة الهدف تعظيم، إذا كانت ماكسمايزيشن تتحول عندنا إلى مينيمايزيشن، وإذا كانت عندنا مينيمايزيشن تتحول إلى ماكسمايزيشن في النموذج المقابل. أما إذا كانت دالة الهدف مينيمايزيشن فإنها تصبح ماكسمايزيشن في النموذج المقابل مع مراعاة تحويل رموز الدالة للنموذج من زد إلى دبليو. يعني إذا كانت عندنا ماكسمايز زد يساوي 3x1 زائد x2، شو بدها تصير عندنا؟ بتصير العكس، بتصير مينيمايز دبليو يساوي الدرجة الأولى تحويلها من زد إلى دبليو، ومن مينيمايز إلى ماكسمايز، أو من ماكسمايز إلى مينيمايز، العكس اللي هي المعطيات. اثنين، إبدال متغيرات النموذج الأولي من x إلى y، يعني إذا كانت عندنا x i بتصير إيش؟ y i. ثلاث، جعل قيم الثوابت التي تقع في الطرف الأيمن من قيود النموذج الأول كمتغيرات للسيجيد للمتغيرات اللي هي واي اي في دالة الهدف دبليو النموذج. هلا تتذكروا لما كان في المعادلة مثلا عندنا 3x1 زائد 2x2 أكبر أو يساوي 30. هلا الرايت هاند ال 30 شو بتصير؟ هذه القيم تنقل إلى دالة الهدف. بتصير عندنا بدل ما كانت عندنا مثلا 1x1 زائد 3x2 بتصير عندنا 30y1. ما أخذنا القيم اللي في الرايت هاند حطيناها في دالة الهدف اللي هي الدبليو. رابعا، جعل معاملات متغيرات دالة الهدف زد للنموذج الأول كقيم للثوابت اللي كانت عندنا في زد، مثلا 3x1 زائد x2 بتصير 3x1 محل الثلاثة بتصير قيم للرايت هاند سايد للمعادلة الأولى، وx2 قيمها بتصير ايش؟ للرايت هاند سايد للمعادلة الثانية، وهلما جرة. خمسة، إبدال مصفوفة المعاملات المتغيرات في قيود النموذج الأولي بحيث تصبح الصفوف أعمدة والأعمدة صفوف. يعني المصفوفة عندنا مش في عندنا صفوف. المعادلة الأولى اللي هي إذا بتتذكروا x1 زائد 3x2 أقل من أو يساوي 30، والثانية كانت 4x1 زائد 2x2 أقل من أو يساوي 40. هلا القيم x1 وx2 هي عبارة عن مصفوفة للأولى. هلا الصف بصير عمود والعمود بصير صف لمن ايش في النموذج المقابل. سادسا، إضافة شرط عدم النسبية
السلبية على المتغيرات الجديدة. 7 تحويل علامات القيود إذا كانت أصغر من أو تساوي بتصير أكبر من أو تساوي، وإذا كانت أكبر من أو تساوي بتنعكس بتصير أصغر من أو تساوي. كويس. هنا خلينا الآن نأخذ مثال كيف عملية التطبيق. كويس. إذا كان عندنا اللي هو minimize z ماذا تساوي 3x1 زائد 2x2 subject to 2x1 زائد x2 أكبر أو يساوي 30. 4x1 زائد 3x2 أكبر أو يساوي 40، حيث أن x1 x2 أكبر أو يساوي 0. إذا جينا بدنا نحول هذا النموذج بناء على الخطوات السابقة إلى نموذج مقابل. أول حاجة المينيمايزيشن بتصير ماكسيمايزيشن. بصير عندنا ماكس، الدبليو الزد بتصير دبليو يساوي شو كان بيقول؟ اللي هن قيم القيود بتصير هي قيم دالة الهدف. قيم القيود موجود هون عندنا قيمة الرايت هاند سايد اللي هي 30 وال40 بتصير هي قيم جديدة لدبليو. يعني شو بتصير عندنا؟ هون بتصير عندنا 30. كنا الاكس تحول الى واي، المعادلة الاولى اللي هي واي 1 اكس 1 بتصير واي 1، اذا 30 واي 1 زائد القيمة الثانية 40 واي 2. هلا بدنا نكمل subject to شو حكينا احنا؟ حكينا المعاملات اللي هي القيود اللي هي x1 و x2 و 4x1 زائد 3x2. مش كنا هي عبارة عن مصفوفة؟ خلينا نشوف كيف المصفوفة. المصفوفة كانت بهذا الشكل اللي هي كانت عندنا 2 1 4 3. هلا هي المصفوفة، هذا صف وهذا هيك عمود، مظبوط؟ هلا الصف بصير عمود والعمود بصير ايش؟ بصير صف. اذا المعادلة الاولى شو بدها تكون عندنا؟ 2 واي 1 زائد 4 واي 2 الأكبر من أو يساوي بتصير إيش؟ بتنعكس بتصير أقل من أو يساوي. شو قيمة الرايت هاند سايد؟ هلا بناخذها في الأصلية اللي كانت عندنا. شو كانت في المعادلة الأصلية زد؟ شو كانت عندنا؟ قديش؟ في زد القيمة الأولى، القيمة الأولى كانت عندنا 3، إذا 3. المعادلة الثانية
اللي هي y1 زائد 3y2 أقل من أو يساوي اللي هي 2 عندنا، تتذكروا؟ بصير عندنا أقل من أو يساوي 2، حيث أن y1 y2 أكبر من أو يساوي 0. هيك أصبح لنا المعادلة الجديدة، وبنكمل الحل نفس طريقة الماكسمايزيشن. نشوف كيف. يعني أول حاجة بدي أضيف اللي هي المعاملات الراكدة سلاك على المعادلة الأولى. شو بتصير عندنا؟ اللي هي دالة الهدف اللي هي W، ماذا تساوي؟ 30 y1 زائد 40 y2 زائد 0s1 زائد 0s2. القيود 2 y1 زائد 4 y2 زائد s1 ماذا تساوي؟ 3. الثانية y1 زائد 3y2 زائد s2 ماذا تساوي؟ 2، حيث أن y1 y2 s1 s2 جميع حمالها أكبر من أو يساوي 0. ننتقل هلا الW بدنا نعملها تساوي 0. مظبوط. هلا إذن W ناقص 30 y1 ناقص 40 y2 ناقص 0s1 ناقص 0s2 يساوي 0. معادلات الثانية. مظبوط. لا شو بلزمنا؟ الجدول. هاي y1 y2 0s1 0s2 right hand side، وهنا النسب. هنا عندنا S2 2 4 1 0 3. ثانية 1 3 0 1 2. قيم W ناقص 30 ناقص 40 0 0 0. الآن بدنا نحدد اللي هو العمود الداخل والعمود الخارج. أكبر قيمة تحمل إشارة السالب اللي هو y2. إذن هذا العمود الداخل. الرايت هاند سايد على العمود على قيم العمود الداخل 3 على 4 3 على 4 2 على 3 ثلثين
أقل قيمة موجبة 3 على 4 اللي هي 75%، مظبوط، و2 على 3 اللي هي 67%. إذا أقل قيمة موجبة هي S2، مظبوط. نيجي على S2 وتكون هي ايش؟ الصف الخارج، أي استبدال قيم S2 بقيم Y1 الجديدة. المعادلة المحورية ماذا تساوي؟ بها قسمة قيم الصف الخارج على العنصر المحوري، والعنصر المحوري هون عندنا كام؟ 3. إذن 1 على 3، 1 0، 1 على 3، 2 على 3. نريد أن نجد قيم S1 الجديدة و W الجديدة. فبنقول new S1 ماذا تساوي؟ هي قيم S1 القديمة اللي هي 2 4 1 0 3. نطرح منها أن العنصر المقابل للعنصر المحوري اللي هي 4، نضربها فيه قيم المعادلة المحورية اللي هي 1 على 3، 1 0، 1 على 3، 2 على 3. واحد على 3 0، 1 على 3، 2 على 3. ماذا يساوي؟ نجد قيم S1 الجديدة اللي هي 4 ضرب ثلث 4 على 3، 2 ناقص 4 على 3 ويساوي 2 على 3. 4 ضرب 1 4، 4 ناقص 4 ويساوي 0. 4 ضرب 0 0، 1 ناقص 0 ويساوي 1. 4 ضرب ثلث ويساوي 4 على 3، 0 ناقص 4 على 3 ويساوي ناقص 4 على 3. 4 ضرب ثلثين ويساوي 8 على 3، 8 على 3 9 على 8 على 3 ويساوي 1 على 3. قيم S1 الجديدة. الآن نجد اللي هي قيم اللي هي W الجديدة. new W ماذا تساوي؟ قيم W القديمة اللي هي ناقص 30 ناقص 40 0 0 0 ناقص الناقص 40 الناقص 40 مضروبة في المعادلة المحورية 1 على 3 1 0 1 على 3 و2 على 3. أربعين على 3 كويس اللي هي زائد بصير زائد. هلا عندنا 30. ال 30 هي عبارة عن ماذا؟ 90 على 3. 90 على 3 ناقص 40 على 3 ويساوي 50 ناقص سالب 50 على 3. الثانية 40 موجب ناقص 40 ويساوي 0. اللي بعدها 0. اللي بعدها 40 على 3. اللي بعدها 80 على 3.
وجدنا القيم جميعها. الآن y1 y2 0s1 0s2 right hand side والنسب ثيتا s1 y2 w. آخر قيم احنا وجدناها اللي هي كانت عندنا 80/3 40/3 0 0 سالب 50/3. الايكويشن اللي كان عندنا اللي هي 1/3 1 0 1/3 2/3 2/3 وصفر 2/3 0 1 سالب 4/3 1/3. لا زال عندنا ماينس، عندنا ماينس. إذا y1 هو العمود الداخل بقسمة القيم ثلث على ثلثين كم يساوي؟ كم 3/3 كم بتم عندنا؟ نص. وثلثين على ثلث ويساوي 2. ما لنا دخل فيه. إذا S1 هو الصف الخارج، و2/3 هي العنصر المحوري. نجد الآن القيمة الجديدة للمعادلة المحورية اللي هي إيكويشن الجديدة ما لا تساوي 2/3 على 2/3 ويساوي 1 0 3/2 1 تقسيم 3/2 ويساوي 3/3 ويساوي 3/2 ناقص 4/2 على 3/2 ويساوي سالب 2 ثلث ويساوي نص. إذا نوجد القيم نيو y2 هاي نيو y2 ماذا تساوي؟ قيم y2 القديمة اللي هي ثلث 1 0 ثلث 2/3. مطروحة منها النموذج المقابل اللي هو شو مطروح لنا؟ ثلث. مضروب في المعادلة المحورية. المعادلة المحورية اللي هي 1 0 3/2 ناقص 2 نص. ثلث ناقص ثلث ويساوي 0 1 ثلث ضرب 3/2 نص. ثلث ضرب 2 ويساوي
موجب 2 على 3 ثلث ناقص ثلث زائد 2 على 3 يساوي 1. هلا ثلث ضرب نص كم يساوي؟ 1 على 6 سالب. هسه 2 على 3 ناقص 1 على 6 ويساوي نص. هلا بدي اوجد قيمة النيو دبليو. ماذا تساوي؟ قديمة اللي هي ناقص 50 على 3 صفر 40 على 3 80 على 3 مضروبة مطروحة منها ناقص 50 على 3 مضروبة في المعادلة المحورية اللي هي المعادلة المحورية كانت عندنا 1 0 3 على 2 سالب نص. الأولى 0 الثانية 0 بعدين 50 على 3 ضرب 3 على 2 150 على 6 ويساوي 150 على 6 كويس 150 على 6 اقسمها على 3 اللي هي 50 25 هذه ايش؟ سالب السالب بصير موجب. هلا 50 على 3 ضرب 2 ويساوي 100 على 3 سالب. هسه 40 على 3 ناقص 100 على 3 ويساوي 60 على 3 ويساوي ناقص 20. خمسين على 3 ضرب نص 50 على 6 50 هسه 80 على 3 زائد 50 على 6 110 50 على 3 160 160 و50 170 170 على 6 210 على 6. الآن بدنا ننقل القيم الموجودة عندنا على الجدول الجديد y1 y2 0s1 0s2 right hand side y1 y2 w. آخر واحدة اللي طلعت عندنا اللي هي 210 على 6 ناقص 20 25 0 0. عندنا 1 0 3 على 2 ناقص 2 نص. الثانية 0 1 ناقص نص 1 نص. نسبة ما بتلزمنا ليه؟ لأنه وصلنا
إلى الحل الأمثل إنه واي 1 وواي 2 قيمهن صفر. هلا بنشوف إنه اس 1 25 واس 2 ناقص 20 كويس، وهنا واي 1 نص وواي 2 نص. لو جينا بدنا نطبق شو كان عندنا احنا؟ معادلتنا دبليو ماذا تساوي؟ اللي هي 30 مظبوط، واي 1 صح زائد 40 واي 2 المعادلة الأصلية اللي احنا حولناها قبل ما تكون زد كويس. هلا نطبق مظبوط 40 كانت 30 و40. هلا قيمة واي 1 اللي هي 30 ضرب نص زائد 40 ضرب نص 15 زائد 20 ويساوي 30 35. 210 على 6 كم تساوي؟ إذا مطلوب إنه استخدم نص من هون ونص من هون حتى يكون عندنا 35. طيب طلع شو عندنا هون اس 1 واس 2